العلم العراقي. العلم العراقي يعني هذا واحد يوقف له العلم العراقي، يعني هي صح قطعة قماش، لكن يعني تعني شرف. اي احنا من اليوم نباوع للعلم العراقي، نشوف قداستنا به، نشوف رفعة راسنا به، ما يوجهنا به. اليوم انت باللاوعي من تسمع اكو دولة او مدينة تمزق بها العلم العراقي، انت يتمزق قلبك حقيقة والله. فما حد يقدر يزاودنا على حب العراق، خصوصا احنا اتباع اهل البيت، الناس اللي عندهم عقيدة، لان اهل البيت كلهم يحبون العراق. صح. وهاي مال اهل العراق الشقاق والنفاق هاي كلها كذب. حجي طبتم وطابت الارض التي فيها دفنتم. وين الشقاق والنفاق حجي؟ صح صح. عندك زلم بكربلاء مدفونه. اي صدق. ها زلم حيود. ايوه على صدق. فاني انحني له، هذا علمي وشرفي، واسال الله بالحسين انه يسلم العراق من كيد الاشرار.